ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. الدراسة رقم 3 في 31 أغسطس 2019 في الصين بتتكلم إن البامية فعالة لعلاج التهاب القولون. عقلاني، كلام عقلاني جدا. التهاب القولون العصبي، إن البامية بتعمل قلنا جدار واقي على القولون فبتمنع التهابه، بتبنيه مع النباتات الطبية اللي بتبني القولون زي الكرنب بتوقف التهابه، مع النباتات الطبية اللي بتوقف التهابه زي الكمون اللي بتعالج المشاكل بتاعته، مع زيت حبة البركة. أي حد عنده مشاكل في القولون لازم ياخد زيت حبة البركة كل يوم. البكتيريا بتاعة التهاب القولون اللي ما بتموتش بالمضادات الحيوية، مضاد الحيوي الطبيعي بتاعه وزيت حبة البركة، لازم تمشي عليه بانتظام عشان تمنع البكتيريا دي من النمو. أنا بنشرحها في نوع من أنواع البكتيريا رخم بيعمل التهاب في القولون مزمن ملوش حل حتى بالمضادات الحيوية. حتى لو المضاد الحيوي بيبقى فعال معاه مش هينفع تمشي على المضاد الحيوي طول العمر. زيت حبة البركة بيقضي عليها تماما. زيت الحار ده فيه ميزة مهمة جدا جدا جدا، بيمنع التهابات الجهاز الهضمي، خاصة مع الأغذية اللي بتزود التهابات الجهاز الهضمي. بعض الناس لما بتيجي تاكل فول بيوجع لهم أمعائهم. لو انت كلت الفول بالزيت الحار أمعائك ما بتوجعكش أبدا، فبالتالي انت ما بتحسش بأي ألم بعد أكل الفول. بالعكس، ده انت بتاكل مع الفول بيض وبتاكل مع كمان شطة وبتحط عليهم ليمون وطحينة، بتبقى خلطة بيضة بالصلصة خالص، بس بتبقى قادر اللي انت تهضم الفول بدون مشاكل اطلاقا. كل ما تزود في الزيت الحار كل ما تبقى اكلتك للفول اكلة هنية جدا بدون تعب. فهنا انا بقول لك اهو، الفول المدمس المصري ما تاكلوش الا مع الزيت الحار. بص، 30 ابريل 2018 في الصين برضو. فين بقى في الصين؟ انا حبيت اكتب المكان ده مهم جدا عشان انتوا عارفين المكان ده مهم جدا، الناس كلها عارفه. في الصين الدراسه دي معموله في ووهان يا جماعه، طبعا قبل ما تتضرب بالبلوى السوداء المقندله اللي ضربت بقى وضربتنا بيها الكورونا دي. طيب في 30 ابريل 2018 في الصين في ووهان، معلش سامحوهم بقى، ان زيت بذر الكتان قادر على علاج ارتشاح الامعاء. يعني انا لو عندي ارتشاح في الامعاء، عندي متلازمه التسريب المعوي، اللي انا باكله بيدخل للدم بدون ضابط ولا رابط. قلنا مين اللي اكتشف الاكتشاف ده من زمان؟ المصريين الناصحين. عشان كده بيحطوه على بيحطوه على الفول. عشان كده اللي بياكل زيت بذر الكتان مع الفول ما بيحصلوش اي مشاكل في الجهاز الهضمي، بيقدر ياكل مع بصل وبيض ويخربط الدنيا بدون ما يحصل له مشاكل. انت زيت بذر الكتان ده صديق قولونك، يقدر اللي هو يمنع التعب اللي بيكون موجود في القولون. عليك وعلى زيت بذر الكتان لو انت عاوز حاجه تكون صديقه للقولون مفيش زيها في الدنيا، او اللي احنا بنسميه الزيت الحار. تمام كده؟ طيب، دراسه اتنشرت في 1 اغسطس 2007. الدراسه دي اتنشرت فين؟ اتنشرت في استراليا. بتقول ان الحمص بتركيز 30% مع 70% دقيق. خلي بالك، فاكر في دراسه الترمس كنا بنقول بنقول ان انت بتحط 10% ترمس حلو، مش ترمس مر، لا ترمس حلو، مع 90% دقيق، فبالتالي انت بتمنع الضرر بتاع بتاع القمح. نفس القصه دراسه النهارده بتتكلم عن 30% حمص 70% دقيق. ويا ريت يكون الدقيق ده يا جماعه يكون بتاع مطحون الحبه الكامله، يعني بالقشره بتاعته، هو بالجرم بتاعه اللي هو احنا بنسميه النونو او جنين القمح بتاع القمحه، عشان الفوائد كلها بتكون موجوده فيه. قدرت اللي هي تظبط دهون الدم، جلوكوز الدم، وحركه الامعاء للناس اللي عندها اضطراب في حركه الامعاء وامساك مزمن واسهال مزمن. وكمان ظبطت الشبع، يعني تاكل الرغيف تشبع. الحمص يا جماعه بيلكم بيسد، يخليك تحس بالشبع بسهوله بدون ما يكون عندك مشكله وجعان بعد كده ومحتاج تاخد رغيف ورا رغيف ورا رغيف ورا رغيف زي ما بيحصل في مصر لما بياكلوا العيش اللي هو الدقيق الابيض 100%. ده بيفتح الرابع تلاقي نفسك من غير ما بتدري خلصت كيس العيش. قلنا الامراض التاليه، اكتب يلا معايا. بسم الله الرحمن الرحيم.
رقم 1 التهاب القولون، قلنا عشان الالياف. رقم 2 مرض كرونز، طبعا عشان الالياف برضه، لانه بينظم حركه الامعاء وكمان بيوقف التهابات الجهاز الهضمي وبيزود انتاج البكتيريا الحميده. مرض سيلياك، الناس اللي عندهم سيلياك بيكون عندهم اضطرابات مناعيه كمان في الجهاز الهضمي. الموز من النباتات الطبيه اللي بينظم اداء جهاز المناعه. امراض المناعه الذاتيه كلها، الموز، التفاح، البرتقال مهمين جدا لمرضى المناعه الذاتيه، خاصه البنات اللي عندهم القصه بتاعت اللي هي الذئبه الحمراء. الدراسه رقم 5 في 24 فبراير 2010 في الهند، ان الشطه بتعيد بناء الخمائل بتاعت الامعاء الدقيقه. طيب الحته دي بقى مهمه جدا. انا لو عندي عيل صغير مهما بياكل مفيش اكل، ما بيدخلش، اللي بياكله صفر. لو انا عندي حد بديله كالسيوم مفيش ولا صفر، بينزل في البيبي. بديله مغذيات فيتامينات صفر. الشطه بتعمل لك اعاده بناء الخمائل اللي ممكن تكون التهبت نتيجه الارتشاح المعوي او التهاب الامعاء نتيجه هجوم جهاز المناعه بقى، زي المرضى اللي عندهم مثلا سيلياك، المرضى اللي عندهم الكرونز، المرضى اللي عندهم حتى التهاب قولون تقرحي بقى والامعاء كلها ضربت عندهم، سواء امعاء قولون، امعاء دقيقه، معده، كله بيكون ضرب في الناس اللي عندها. وحتى اللي احنا نعرفه عن التهاب القولون تقرحي القولون بيكون هو الاساس في الموضوع، لكن يعني الحقيقه بيكون الجهاز الهضمي كله فيه مشاكل. دول الشطه. طبعا الشطه دي ما تنفعش مع الناس اللي عندها قولون تقرحي، بلاش مع القولون التقرحي. احنا بنتكلم على الناس اللي هي عندها ضعف. يعني لو واحد عنده نزيف في القولون بلاش شطه، لو هي تتعبك بلاش، ممكن تتعبك، لكن انت جرب نفسك. يعني التجربه واللي انت تاخد معاه بروبيوتكس، واللي انت تاخد معاه منتجات اللي هي الالبان كامله الدسم زي الزبادي مثلا، ما تزعلكش. بس بالتجربه، انت لازم تعمل موضوع الشطه ده بالتجربه، تمشي واحده واحده وتحط جرعه بسيطه جدا. لكن لو انا عندي مثلا نزيف في البراز ولا حاجه، دم بينزل في البراز، ابعد عنها. ممكن تزود لك الموضوع ده، او ممكن اللي هي تخفهولك. يعني ممكن تكون في عندك اسهال الشطه تعالجهولك، لانها بتنشط القولون او بتنشط البنكرياس، اللي بيكون واحد من الاسباب، بس اللي بيكون الناس عندها اسهال مزمن، بس في ناس ثانيه ممكن تعمل لها مشاكل. فانت حكايه الشطه دي يا جماعه انا عاوزكم انتوا كل واحد طبيب نفسه فيها بقى، يعني استخدمها كده وبالراحه وبهدوء ويراقب ويشوف الدنيا هتمشي ازاي معاه. ان الشوفان علاج فعال لعلاج متلازمه التسريب المعوي او ارتشاح الامعاء. بص بقى يا سيدي، الناس نتيجه الاكل بتاع السكر، نتيجه اكل الدهون اللي هي المهدرجه الموجوده في السمنه النباتين، نتيجه القمح اللي هو منزوع القشره بتاعته اللي هي النخاله بتاعته او الرده بتاعته، ومنزوع الجنين القمح بتاعه، كل الناس حصل لها مشاكل في القولون وحصل لها ضعف في القولون. اما بيحصل ضعف في القولون او ضعف في الامعاء عامه، الامعاء والقولون، بيحصل لك حاجه ظريفه جدا اسمها ارتشاح الامعاء. ارتشاح الامعاء ده بقى يا جماعه اللي هو لما مؤاخذه امعاك تبقى سداح مداح. يعني تيجي انت مثلا تاكل عيش، المفروض ان العيش فيه مواد فعاله معينه ما تروحش الدم، بتعمل لك حساسيه، بتعمل لك مصايب. لو انت عندك ارتشاح في الامعاء، فقلنا سداح مداح، تحتاج تاكل العيش من العيش يدخل الدم بمواده الفعاله بتعمل مصايب، يعمل لك حساسيه ويعمل لك مصايب في الدم. تيجي تشرب لبن، المفروض اللبن فيه مواد فعاله معينه ما تعديش، لازم تعدي على الكبد الاول عشان خاطر الكبد ينظفها ويفلترها ويكسرها ويظبطها. لو انت عندك ارتشاح في الامعاء تيجي تشرب اللبن بالنسبه لك بقى سم. فلو انت عندك مشكله متلازمه التسريب المعوي او ارتشاح الامعاء، تلاقي دايما عندك الميكروبات موجوده في الدم. طبعا خلاص بقى عدت من القولون المفروض اللي هي مكانها، او في الامعاء اللي هو المفروض اللي هو مكانها الطبيعي، بتلاقي في الدم بقى قاعده في الدم اللي هو اصلا مش مكانها. فتعمل لك ضعف في المناعه، تعمل لك مشاكل هرمونيه بنت لذينه، بتعمل لك مشاكل في الغده الدرقيه، مشاكل في الغده الكظريه، مشاكل في دماغك، حساسيه مزمنه. كل دي بنسمي القصه دي متلازمه التسريب المعوي او ارتشاح الامعاء. فلو سمحت، لو انت عندك ارتشاح امعاء، انا كنت قايل لك قبل كده، فاكر مين اللي كنا بنعالج ارتشاح الامعاء؟ كرنب. مين تاني اللي كان بيعالج ارتشاح الامعاء؟ الزيت الحار اللي هو زيت بذر الكتان. وقلنا ان المصريين بيحبوا يحطوه على الفول لانه بيخلي
الامعاء قادره على انها تتعامل مع الفول ده لو انت ما خدتش معاه حاجه ما يبهدلك. والله بص هيبهدلك في الهضم. لو زيت الحار لما بتحط على الفول بيظبط الدنيا، ودي من عادات المصريين الطيبه. كمان انت عندك اهو الشوفان، لو انت خدته بانتظام او بدات اللي انت تديه للطفل بانتظام اللي دايما عنده حساسيه، الطفل اللي عنده توحد زي، يبقى ده رقم 2 اهو. الطفل اللي عنده توحد دايما بيكون عنده موضوع اللي هو ارتشاح الامعاء. ده احنا حتى في الطب بنعتبر الوقت اصلا التوحد اصلا مشكله في الجهاز الهضمي، لان الجهاز الهضمي هو اللي بيبوظ الدماغ بما احنا بنسميه دلوقتي جت برين اكسس، او المحور بتاع الجهاز الهضمي الدماغي. فلو سمحت عندك مشاكل حساسيه مزمنه، ضعف المناعه، مشاكل هرمونيه، اتوصف اللي انت حضرتك من الناس اللي عندهم ارتشاح امعاء، شوفان، كرنب، زيت حار، الحاجات دي تظبط لك الدنيا يا سيدي. الدراسه رقم 2 في 1 يناير 2009 في ايطاليا، ان الصوديوم بايكربونات قادره على علاج التهابات الجهاز الهضمي وضعف الهضم. زي ما انا شرحت لك، ده الصوديوم بايكربونات مش بتقوي المعده بس، ده بتقوي المعده والمراره والبنكرياس والقولون، يعني جهاز الهضم كله من اوله لاخره، اول حته فيه حتى السنان زي ما انا قلت في اول الحلقه. يعني جهازك الهضمي من اول الفم لغايه الشرج كله بيستفاد من الصوديوم بايكربونات. وانت لو انت عندك كمان حرقان ساعه او ساعه ما احنا بنعمل بيبي تقيل، ساعه ما بننزل براز، بتحس في بعض الاحيان كده بعض الناس يقول لك انا بحس بحرقان او الم او كأن ميه نار بتنزل مع البيبي، استخدم الصوديوم بايكربونات هتساعدك في الموضوع ده. لو انت من محب الشطه ونفسك تاكل شطه وفي نفس الوقت يعني الشطه بتعمل لك التهابات في القولون، استخدم الصوديوم بايكربونات خلصك الموضوع ده خالص. بص هتعشق الشطه، هتحب الشطه بكل فوائدها، وفي نفس الوقت الصوديوم بايكربونات هيساعدك اللي انت تتخلص من الالم بتاعها ساعه ساعه التبرز. دراسه رقم 2 ان الزبادي بتعالج الامساك المزمن. كلام منطقي جدا، لان الزبادي قلنا بتزود انتاج حمض البيوتريك اللي بيخلي القولون نشط، وبالتالي القولون ما ينامش، ما يبقاش في كسل، فبالتالي الحركه تنتظم، الحركه الدوديه بتاعه الامعاء كلها، فبالتالي تعمل بيبي. بتساعد اللي هي الغده الدرقيه تكون بصحه وعافيه، فبالتالي برضو اليود والغده الدرقيه لما يكونوا بصحه وعافيه، حركه القولون والمستقيم تكون بصحه وعافيه، ما يجيلكش امساك. الامساك المزمن مهم جدا جدا برضو اللي انت تستخدم الاكل بتاع الزبادي او الاكل بتاع البكتيريا الحميده اللي موجوده في الزبادي اللي هو الترمس. طيب الدراسه رقم 1 هي بتتكلم عن تاثير الرمان على القولون، والدراسه دي اتنشرت في الهند في 2004. الدراسه بتتكلم ان الرمان فعال جدا في قتل الميكروب اللي اسمه السالمونيلا اللي بيسبب الحمى بتاعه التيفود. حمى التيفود يا جماعه دي بتيجي بسبب ميكروب اسمه ميكروب السالمونيلا، في الغالب بيكون من البيض اللي هو بيكون مش نظيف، يكون فيه فضلات الدواجن. وانت بتشتري البيضه من السوبر ماركت يبقى خلي بالك، حاول تبقى تجيب البيضه النظيفه يعني. بتكون برضه في بعض الاحيان بسبب بعض الخضروات اللي بتكون مجففه زي الشطه يكون فيها الميكروب السالمونيلا. حتى بعض الانواع بتاعه الشوكولاته كانت عمل عنها دراسات، اللي في بعض انواع الشوكولاتات اللي موجوده في الاسواق ومن براندات معروفه بيكون موجود فيها برضه الميكروب بتاع السالمونيلا. المهم انت ما بيجي لك الميكروب ده بيعمل لك ارتفاع في درجه الحراره، ومشكله اللي هو كمان بيعمل التهابات في القولون مزمنه، وممكن يعمل كمان اعراض قريبه جدا من اعراض الاكتئاب. فانت لو جالك ميكروب التيفود بتاخد له مضاد حيوي فتره طويله، ممكن تاخد شهر او اكتر عشان خاطر تقدر تسيطر عليه، وفي الغالب الادويه دي ساعات ما بتجيبش نتيجه. هنا الدراسات بتقول لك انت صديقك العزيز الرمان لو انت استخدمته بانتظام هينظف لك جهازك الهضمي من السالمونيلا دي خالص ويقتلها. ده مش بس كده كمان، ده بيقتل كمان بعض الميكروبات الاخرى اللي بتصيب برضو القولون وبتعمل التهاب مزمن في القولون. الرمان ده يا جماعه صديق الجهاز الهضمي، بيعالج المشاكل بتاعه المعده ومشاكل القولون كليا تقريبا، يعني تقريبا كل المشاكل بتاعه المعده والمشاكل بتاعه القولون منشور عنها دراسات في الرمان. وانا كان ليا استاذ في الجامعه كان عامل من الرمان مستحضر وكان بيعالج بيه كل المرضى اللي عندهم التهابات في القولون يعني. 2 ديسمبر 2016 بتقول ان ميه الشعير المخمر، وهنشرح الطريقه بتاعه تخمير الشعير يا جماعه لان ده اهم طريقه واحسن طريقه تشرب بيها الشعير، اللي انت تشرب الشعير مخمر فيرمنتد.
زي ما انت بتخمر كده او بتخلل الترشي، او زي ما احنا بنحب اللي هو خل التفاح بالخميره بتاعته، وزي الزبادي، كل دي اطعمه مخمره، اطعمه بالبكتيريا الحميده اللي احنا بنحب اللي احنا نزود البكتيريا الحميده بيها، واللي احنا نغذي القولون بيها ونغذي الجسم بيها. ان الشعير المخمر فعال جدا في علاج مشاكل القولون. لو انت عندك التهاب في القولون مزمن، لو انت عندك امساك مزمن، لو انت عندك اسهال مزمن، لو انت عندك انتفاخ مزمن، لو انت عندك بطنك منفوخه، يعني كرش وبطن منفوخه الاثنين مع بعض، يقول لك بطن محجره. الدراسه بتاعت كوريا اللي اتنشرت في 2 ديسمبر 2016 بتقول لك يا مؤمن لو مشيت على ميه الشعير المخمره بانتظام هتتخلص خالص من التهابات القولون، وهيرجع القولون لطبيعته، وهتخش الحمام كل يوم بانتظام، لا اسهال ولا امساك ولا انتفاخ ولا تحجر ولا تطبل بطن ولا القرف ده خالص ان شاء الله. ان الكزبره فعاله جدا في علاج القولون والتهاب القولون التقرحي، اقوى من الكورتيزون. لك ان تتخيل ان انت عندك في البيت تابل، لو عندك التهاب في القولون اللي هي اعراضه الانتفاخ، الامساك، الاسهال، او لا قدر الله التهاب قولون تقرحي عامل التهاب شديد جدا بقى واصل لمرحله بقى الدم والمخاط والاسهال المزمن او الامساك المزمن على حسب نوع التهاب القولون عامل ايه بالظبط. لو انت استخدمت الكزبره بانتظام مع اللي انت تبعد شويه عن منتجات الالبان ومنتجات القمح، ده هيساعدك كتير جدا ان انت تعدي بالسلامه من الازمه اللي انت فيها دي. الكزبره كمان المصريين دايما بيستخدموها في الاكلات التقيله، يعني عشان تمنع التهابات القولون المصاحبه. تلاقينا دايما في مصر لما احنا نحب نعمل ملوخيه ونحط على الملوخيه توم، لازم نحط مع التوم والملوخيه كزبره. الكزبره بتمنع الالتهابات اللي في القولون اللي بيعملها التوم. فانت لو واحد من محب التوم ونفسك تاكل التوم جدا، بس يا عيني ما بتاخد التوم من هنا بيحصل لك موضوع الايه، الانتفاخات بقى في القولون والارتجاع والبهدله دي. لو انت استخدمت الكزبره مع التوم مش هيحصل لك اي مشاكل، هتستخدم التوم بسهوله جدا ويسر، وهتستفاد من الفوائد بتاعه التوم او البصل او اي شيء من الاغذيه اللي بتعمل لك انتفاخات زي الكرنب ولا غيرها. يعني معموله في 16 يناير 2019 السنه اللي فاتت، بتتكلم ان النعناع ده صديق القولون. اي حد عنده التهابات في القولون، انتفاخ في القولون، قولون عصبي، امساك مزمن، اسهال مزمن، لو انت شربت النعناع بانتظام هو دواء للقولون. بنشربه من مرتين لثلاثه، بنستخدم معلقه صغيره على كوبايه، نحط عليها ميه سخنه. هو نبات عطري، احنا حطينا قبل كده في القواعد بتاعتنا في الحلقات بتاعت اسرار وفوائد ان اي نبات عطري او اي نبات ليه ريحه ما نغليهوش في الميه، لا بنحط عليه ميه سخنه وبنغطيه. اذا لو انا عندي التهابات في القولون، انتفاخ، امساك، اسهال، استخدم النعناع بانتظام طبقا للدراسه اللي اتعملت في 16 يناير 2019 في امريكا. الدراسه ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.